السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في صحة جيدة وكلكم تكونوا مزيانين. بالنسبة بغيت نشارك معكم واحد الجولة خفيفة، يعني فيديو قصير ماشي طويل. بغيت نشارك معكم هنا les promos اللي دايرين مرجان بمناسبة السنة الجديدة. دايرين بزاف ديال les promotions، دايرين les promotions في مواد التنظيف ودايرين في المواد الغذائية. بطبيعة الحال ماشي كلشي المواد الغذائية، دايرين مثلا الدقيق، دايرين الزيت، دايرين مواد تنظيف مثلا هكا ديال الميعنات، كاين الصابون ديال الماكينة، دايرين بزاف les marques دايرين فيهم les promotions، اولا كاين تقدري تشري وتلقاي معاه مثلا المعطر. المهم كاين بزاف ديال الحويجات. المهم بالنسبة للفروماج كاين بزاف، كاين La Vache qui rit، la hollandaise، المهم بزاف بزاف ديال العروض. وكاين المواد الغذائية اللي باقية في الثمن ديالها، بحال مثلا الزبدة وداكشي باقيين في الاثمنه ديالهم، ما منقصينش شي حاجة كبيرة، ما منقصينهاش. دايرين عاوتاني في البيجامات ديال البنات الصغار، دايرين في البونطوفات حتى هما دايرين. بالنسبة للالعاب الاثمنه مختلفة، المهم كاين الثمن المناسب اللي ناقص شوية في الثمن، وكاين الثمن المناسب، المهم على حسب ال qualité، ولكن واخا هكاك زوينين الاثمنه اللي دايرينهم، منقصين فيهم شوية. المهم les promotions اللي كانوا دايرينهم بالمناسبة ديال عيد ميلاد ديال مرجان، هذوك راه ما بقاوش اخواتاتي نهائيا. داكشي اللي كانوا دايرين في الفاليزات، كانوا دايرين في المهم الناس اللي كانوا déjà مشاو لمرجان وعاودوا، المهم راهم كانوا شافوهم، دابا ما بقاوش هذوك les promotions نهائيا. وكيف ما كتشوفوا هنايا درت لكم جولة حتى مجيت المهم التلفازات، المهم الانسان يخضر عويناته، قال لك اللي ما شريت نزه. كاين الحويجات اللي خديناهم وكاين الحويجات اللي ما في هذه الساعة ما كاينش استطاعه. الله يرزقنا ويرزقكم ويرزقنا غير الصحة والسلامة، هادشي اللي كاين اخواتاتي. الله يرزق كل واحد، وكل واحد كيمشي على حسب الاستطاعة ديالو. داكشي اللي في الانسان في الاستطاعة ديالو يشريه، اللي ماشي في الاستطاعة ديالو ماشي مشكل. الرزاق الله سبحانه وتعالى، الله يرزقنا ويرزقكم. هادشي اللي كاين اخواتاتي، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. بالنسبة les promotions دايرين حتى في الشوكولات، دايرين les promotions زوينين، المهم دايرين رافاييلو، دايرين المهم بزاف ميلكا، المهم داكشي ديال les bonne année، المهم داكشي غزال. مثلا هادو راكم عارفينهم كيف دايرين، كتحلوهم وكتلقاو الشكيليطات لداخل، كل حاجة في شكل. هادو هما البونطوفات قلت لكم تاع الدراري صغار، غزالين، ال qualité واعرة بزاف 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 الصراحة، واعرين والله العظيم فنين. بالنسبة مثلا دايرينها 49 درهم، والله العظيم انا كنصحكم شريوها من مرجان، ما تشريوهاش من بلاصة اخرى. بحال هاد الشكل هادو دايرين حتى 90 درهم، 100 درهم برا. البيجامات كذلك فنين، ال qualité ديالهم رائعة. هاد البيجامات راهم la taille ديالهم كبيرة، راه ماشي غير ديال الصغار. هادشي اللي كاين. المهم كنتمنى ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم وما نتقلش عليكم بالهضره. فرجه ممتعة، والى فيديو اخر ان شاء الله.